انا كي لعبت Champions League، نهضر لك على هلال اللي كان في شلف، ما كانش عندنا حنا باش نتفرج Champions League. دابا على خويا، حنا كنا نحكموا ديمون بلا فرشيطه من اللور سنا بلا اربعة نتفرجوا، كما كان يديروا لنا بالاربعاء هذيك تاع 3 ولا 4 يدير لك ماتش فيه. ما عندناش، ما تشوفش l'image nette، تشوفها مخربشه، تسمع غير حافظ دراجي يعلق. تسمى imaginez، روحي يا دنيا روحي دي حتى تروحي يلعب Champions League. انا تسمى حاجة pour moi حاجة كبيرة. انا خويا، انا بالنسبة لي وبالنسبة للعائلة تاعي، parce que واحد ما كانش على بالو، غير ابي برك اللي قلت لي بوي، قلت له نهار ان شاء الله نتفرج عليه نلعب Champions League. قال لي كانوا يضحكوا عليا. كنت نقول لهم والله يضحكوا عليا، يقول لك هذا مهبول، هذا يلعب Champions League. قلت لهم إيه، انا نهار نلعب Champions League ان شاء الله، ولعبتها. كل حاجة واش سبحان الله مكتوب. تقول شفت انايا عباك des fois نرقد، عباك نشوف parcours تاعي.